يا مساء الفل يا جدعان، عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا كويسين. فاكرين الفيفو اكس 200 الترا، الموبايل اللي كان بيركب له عدسه كده وبياخد صور مجنونه بالكاميرا؟ اهو الشركه نزلت موبايل في نفس السلسله دي بسعر اقل وبامكانيات بجد مجنونه. ايوه يا جماعه، احنا معانا هنا الفيفو اكس 200 اف اي في اول ظهور لي في الوطن العربي. موبايل سفاح يعني، مقفل اللعبه، كل الامكانيات اللي انت عايزها باقل سعر ممكن. دي علبه الموبايل طبعا، نفتحها كده مع بعض. يلا بسم الله. طبعا اول ما تفتح هتلاقي الموبايل، هنرجع له تاني حالا. جوه هتلاقي علبتين، نسحب واحده فيهم. معاك هنا ايه بقى يا باشا؟ راس شاحن 90 واط، راس شاحن صاروخيه حرفيا، تشحن لك بطاريه الموبايل من 0 ل 100% في اقل من ساعه. وهقول لك بالظبط كام، ولكن لما اقول لك بطاريه الموبايل ده عشان انت هتصدم كمان شويه. نفتح الناحيه الثانيه، اوبا، معاك كابل شحن كمان، منطقي جدا يعني، مش محتاج كلام. العلبه الثانيه يا معلم فيها دبوس السيم كاردز. نفتح كده البتاع ده، جاي فيه شويه ورق ولا حد بيقرب لهم، ومعاك جراب لونه اصفر، اغرب لون جراب هتشوفه في حياتك، بس ده بينم ان الموبايل لونه غريب يعني. طبعا خلينا نشوفه مع بعض. انا عايزك بس تتوقع الاول لون الموبايل ده ايه. اظن انك مش هتعرف يعني. شايف فيفو ليه بقت الورق بتاعها لازم ان انت تقطعه يعني؟ ما بحبش اقطع الورق بتاع الموبايل الصراحه. فايه، هنزحلق الكلام كده. يلا بسم الله. اوبا، هو ده الموبايل. لون غريب وجديد وحاجه كده اول مره تشوفها في السوق. وحتى حجم الموبايل نفسه الوهله الاولى كده تقول ايه ده، ده ايفون 16 ده ولا ايه؟ بجد يعني، هو بحجم الايفون جدا. الموبايل ده حجمه صغير، ميزته جدا ان هو كومباكت فون، تقدر تمسكه بايد واحده، تستخدم فيه كل حاجه حرفيا، مش محتاج ايدك الثانيه في حاجه، وباريحيه. فاهم؟ مش موبايل كبير ضخم رخم في الاستخدام مع الوقت. موبايل جاي بخامات نظيفه جدا، ظهر من الازاز، حواف الومنيوم، ومش اي حواف من الالومنيوم، لا هي ايروسبيس جريد الومنيوم. طبعا عشان تفهم ايه الموضوع ده، دي مواد من الالومنيوم النظيفه جدا اللي بتستخدم في المركبات الفضاء والطيارات والحاجات دي. خامات بتستحمل الصدمات، بتستحمل معاك الضغط اكتر، درجات حراره عاليه وواطيه، حاجه كده ممكن تعدي الايفون عادي كماتيريال. ماسكه الموبايل في الايد يعني 10 من 10 ونجم. انا عايز اقول لك الكيرفات الموجوده مع بقى الفريم الاسود بصراحه شياكه يعني. وعندك في الظهر الثلاث كاميرات جامدين جدا بالتعاون مع زايس، هنجربهم كمان شويه. وعندك الرينج لايت المشهور بتاع فيفو موجود هنا برده، ولوجو فيفو موجود تحت هنا، وعلى فكره ملموس. وعلى ذكر بقى الخامات النظيفه والبريميوم والمش عارف ايه، الموبايل ده ضد الميه فعليا باثنين ريتنجز، الاي بي 68 واي بي 69. ينزل معاك متر ونص تحت الميه لمده نص ساعه. ومش بس كده، لا هو يستحمل كمان دفعه الميه القويه، الووتر بريشر القوي، يعني لو خرطوم ميه قوي اتضرب فيه، ولو درجات حراره ميه عاليه، يعني لو بقى حاجه سخنه جدا او واطيه جدا يقدر يستحملها عادي. فهو قشطه يعني، لو جه عليه ميه مفيش مشكله عادي جدا، ممكن تغسله عادي لو توسخ منك مثلا. الموبايل زي ما انت شايف كده ما فيهوش مدخل 3.5 مللي للسماعه. في عندك هنا مدخل شحن تايب سي عادي جدا، والسماعات فوق مفيش اي حاجه. هنا الزراير، زرار الباور وزرار الفوليوم اب وداون. الزراير هنا كليكي كده وتتسمع ولذيذه يعني، اسمع كده، بريميوم، حاجه معدن كده. عجبني قوي كمان ان الشاشه هنا فلات، مش شاشه كيرفد ولا حاجه، لا اللي هي الشاشه فاهم انت، حواف عريضه زي الايفون بالظبط، شاشه فلات تماما، سهله اكتر معاك بقى في انك تلاقي له سكرين بروتكتور ومش عارف ايه والكلام ده. الناس بتعاني من الشاشات الكيرفد يعني، فانا عارف الحوار ده. فحته ان الشاشه هنا فلات برده بتبقى مريحه كده للاعصاب ولذيذه يعني. شاشه الموبايل بقى، شاشه الموبايل حكايه يا معلم. لو اتكلمنا عن الشاشه فهي حكايه. مبدئيا شاشه الموبايل ده 6.3 انش، الحجم المثالي انك تستخدم شاشه بايد واحده، اي حاجه تقدر توصل لها عادي، فاهم؟ بايد واحده عادي، مش محتاج بقى ايدك الثانيه ولا اي حاجه. وباين قوي الوهله الاولى ان الحواف بتاعت الشاشه صغيره جدا وكلها متساويه، تحس انك حرفيا يعني، بص من بعيد كده تحسني ماسك شاشه في ايدي، مش ماسك موبايل ولا فين الحواف يا باشا، مش باين. ال تي بي او اموليد بتعرض لك 1 مليار لون، وبريفريش ريت عالي 120 هرتز، ناعمه جدا في السكرولنج، وبتدعم الاتش دي ار 10 بلس. واعلى مستوى سطوع بتوصل له الشاشه دي هو عالي جدا، مش عالي عادي، هو عالي جدا جدا يعني. وهو يا نجم 5000 نتس البيك هنا، رقم ممتاز تحت اشعه الشمس. طبعا طبقه الحمايه الموجوده على الشاشه بقى هنا هي الشيلد جلاس، والمفروض انها مقاومه للخرابيش بشكل كويس، ولكن هم مش بيقولوا ان ضد الكسر، فخلي بالك. والموبايل ده كمان واخد الاس جي اس سيرتيفيكت، وده معناه انه يعني قوي متين، فاهم؟ اختبروه في ظروف صعبه يعني وتمام نجح فيها يعني. كتجربه استخدام شاشه بقى وفرجه على اي حاجه هنا، طبعا هي كويسه بالنسبه لالوان الشاشه، بالنسبه للحواف الصغيره، انت مش معاك حواف كبيره ولا حاجه، ولكن ستيل ده موبايل صغير يعني، هتلاقي الكونتنت عليه اصغر من اي موبايل تاني 6.9 انش او 6.7 انش، فاهم؟ دي فروقات بسيطه، انا بس قلت اقول لك هتحنك معاك شويه. البصمه الموجوده هنا هي بصمه تحت الشاشه كويسه يعني، السريع منه. الموبايل جاي باندرويد 15 وبيدعم 4 ميجر اندرويد ابجريدز، يعني ممكن يوصل معاك لحد اندرويد 19 المفروض. وعليه واجهه فيفو الفان تاتش 15، واللي هي قريبه جدا لواجهه اوبو وريلمي. والمناسبه حاجه ممتازه يعني، الموبايل سريع جدا على فكره وما بيعلقش ولا اي حاجه، الواجهه مستقره جدا، شكلها حلو كلين كده. المعالج الموجود هنا هو معالج ليفل فلاج شيبس حرفيا، حاجه سريعه جدا يعني، هم حاطينها لك هنا. الميديا تك دايمنستي 9300 بلس، معالج 3 نانومتر اوكتا كور. الدايمنستي 9300 بلس الموجود في الموبايل ده هو ينافس
كويس جدا لسناب دراجون 8 جن 3 اللي هو اصلا معالج فلاج شيبس كان موجود السنه اللي فاتت في كل الموبايلات، ولكن عايز اقول لك هو يتفوق عليه كمان. هو مش بس بينافسه، لا هو يتفوق عليه عادي جدا كاداء عام يعني، كسي بي يو كجي بي يو وكتوفير بطاريه كمان. معالج من الاخر متجرب قبل كده في موبايلات كتيره وسريع جدا، بيقدم اداء صاروخي في الموبايل ده. كل حاجه هنا بتقفل وتفتح بسرعه جدا، موبايل صاروخي حرفيا مفيش فيه اي مشاكل، وتجربه الاستخدام هنا مريحه. يعني عارف انت الموبايل اللي تجيبه وتنساه ده، هو ده بينضم ليهم. يعني الموبايل ده موبايل هتجيبه مش هتلاقيه بيعلق، مش هتلاقيه بيلاج، مفيهوش اي مشاكل، كل حاجه سلسه كده وسريعه معاك في الاستخدام، وهتحبه اكتر لما تعرف بطاريته اللي انا ما قلتلكش عليها لسه. انا عارف انت فاكر انت طبعا. بص يا معلم، بطاريه الشيء ده هي 6500 ملي امبير. والله العظيم موبايل 6.3 انش صغير جدا بحجم ايدك كده وبتاع، جايب بطاريه 6500. بطاريه عظيمه اعلى من كل الافريج. يعني اغلب الموبايلات كلها بتلعب في 5000 5500 مثلا، ده 6500 سابقهم بكتير يا جماعه. 1500 ملي امبير ده رقم كبير جدا، مع سرعه شحن 90 واط صاروخيه. الموبايل ده بيتشحن من 0 ل 100% في اقل من ساعه، حوالي 57 دقيقه. ده رقم ممتاز حرفيا. هو حرفيا سابق كل الفلاج شيبس. يعني سرعه الشحن اعلى منهم، شاشه اعلى منهم، حتى كبيك برايتنس يعني كمستوى سطوع اعلى من سامسونج واعلى من ابل. كمعالج كمان هو يعتبر زيهم، يعني معالج اولموست قريب ليهم جدا. يعني مش معالج السنه دي كفلاج شيبس، ولكن معالج الفلاج شيبس بتاع السنه اللي فاتت. على سبيل بقى الالعاب والمش عارف ايه والمعالج وكده، تعال نلعب ببجي يا باشا، وبالمره نسمع صوت الموبايل الاستيريو. علي يا باشا صوت السماعات الاستيريو العالميه، مش بس صوت عادي ولكن صوت نقي وواضح معاك. مبدئيا هتلاقي الموبايل بيلعب ببجي على 90 فريم اكستريم بلس. ما عنديش ادنى فكره ليه، ما تسالنيش انا كحكيم ما اعرفش يعني، لان المعالج ده كان موجود في ال 14 تي برو بتاع شاومي وكان بيلعب 120، فده معناه ان المعالج ده بيقدر يلعب 120 فريم. انا ما اعرفش ليه هنا بيلعب 90، ما عنديش ادنى فكره. وارد جدا بسوفت وير ابديت قدام ينزل له عادي 120 فريم عادي خالص. مش عارف ببجي مؤخرا عامله مشاكل مع الشركات، مش فاهم في ايه. يعني موبايلات معالجاتها قويه جدا بتنزل تلعب 90 فريم برضه، ما اعرفش ليه. يلا جيم تي دي ام سريع بقى نشوف الاداء بيقول ايه. لما تيجي تلعب افتح اللي هو الشاشه اللي على الشمال دي كده، بيرفورمانس بانل. هتلاقي عندك بقى هنا اوبشن انك تبوست اللعبه، والريفريش ريت كمان ممكن تعليه لهاي، والتاتش سامبلنج ريت كمان ممكن تعليه لهاي. تعلي كل حاجه عشان يبقى اداء اللعبه معاك سكينه في الحلاوه بقى، الاداء الممتاز ده. اول كلايه حكيم ودى، تاني كلايه ودي يا عم حكيم. للامانه اداء الموبايل عالمي عادي خالص، مش لاقي بقى لاج، مش لاقي تقطيع فريمات، مفيش اي حاجه. يعني الدنيا لذيذه يعني. ادي ايوه يا حكيم، ايوه يا حكيم بعبر سلاحي. دخلت عليهم ايه فاتح صدري يعني، مفيش هزار يا باشا. هنا يا جماعه الموبايل مفيش سنه لاج حتى وقت الفايتس. الصراحه اداء فلاج شيبس اسطوري، ياخد 10 من 10 ونجمه، بس يعني ممكن نشيل منه النجمه عشان حوار 90 فريم ده. يا ابن لذينه دمشت وقتلني. اداء عالمي بصراحه، ما عنديش عليه اي تعليق، ولكن انا كنت مستني ال 120 يا باشا. ضيف لي ال 120 عشان اتبسط من الاخر يعني. مش عارف بصيت فوق ليه. انتوا عاملين ايه يا جدعان؟ اخباركم ايه؟ قولوا لي رايكم في الديكور. يعني انا حطيت لكم هنا الشجره الجميله بتاعتنا والضوء ازرق هنا وبتاع، مروق عليكم يعني يا جدعان. الموبايل طبعا مش بيركب له كارت ميموري، وبيركب له شريحتين اتصال عادي. واول نسخه من الموبايل ده بتيجي ب 12 256 جيجا، وبتوصل معاك لحد نص تيرا و16 جيجا بايت رامات. والاستورج هنا هي من النوع يو اف اس 3.1، من الاخر سريعه معاك في الاستخدام. لما نيجي نتكلم عن نقطه القوه الفعليه للموبايل ده، وهي اكتر حاجه مركزه عليها الشركه جدا في السلسله دي، وهي الكاميرات. طبعا انت عندك هنا 3 كاميرات. كاميرا رئيسيه الوايد 50 ميجا بكسل اف 1.9، كاميرا ثانيه بيريسكوب تيلي فوتو 50 ميجا بكسل اف 2.7 بيوصل معاك ل 3 اكس اوبتيكال زوم، والكاميرا الثالثه الترا وايد 50 ميجا بكسل اف 2.2. بالنسبه لتجربه الكاميرا هنا، فانا عايزك تتفرج من الاخر يعني، مش عايز اتكلم فيها كتير. اتفرج على الصور عامله ازاي، سواء صور الصبح او بالليل، سواء في اضاءه كويسه او اضاءه نايله ب 60 نيله عادي. هو مطلع اضاءه حلوه، مطلع صوره الوانها ممتازه، هو شايف الضوء اكتر منك. بالذات الكاميرا التيلي فوتو هنا هي بتعمل طبعا زوم لحد 100 اكس، عبقريه حرفيا. والصور ال 3 اكس زوم ممتازه يا باشا. في ظروف الاضاءه المنيله ب 60 نيله هي مطلعه الوان حلوه، مفيش نويز، الصوره شارب بجد. كاميرات ممتازه. حتى الكاميرا الترا وايد هنا طبعا 50 ميجا بكسل، فعالميه كتفاصيل اكتر في الصوره وكده، احسن من اغلب المنافسين. اداء الكاميرا هنا عالمي. البورتريه هنا ممتاز، مفيش فيه ولا غلطه. تحديد الاطراف عارف يحدد الاطراف بالملي يعني. وكتصوير بورتريت بيحط لك دايما في فيفو الاوبشنز بتاعت الكاميرات او العدسات اللي هي البروفيشنال. يعني انت عندك 23 ملي، 35، 50، 85 و100، كأن معاك عدسه 100 ملي عادي. فجامده قوي بصراحه. وانت بتصور بورتريه بقى هنا، فزايس ضايفه لك اوبشن لذيذ قوي، وهو انك تختار انت عايز الاضاءات اللي وراك عامله ازاي. ففي اشكال للاضاءات اللي وراك ممكن تتحكم فيها براحتك عادي جدا من هنا. وعندك مودز جاهزه برده للتصوير، في منها مثلا لاندسكيب بورتريت، ستريت بورتريت، ناتشورال بورتريت، كلاسيك. كل حاجه هنا ليها بريسيتس جاهزه، تقدر تختار اي حاجه قبل ما تصور، وهتصور الصوره هتطلع معاك جامده جدا. مود اللايف فوتو طبعا تقدر تشغله من هنا، تاخد صوره لايف اللي هو بتبقى صوره وفيديو في نفس الوقت. كتصوير فيديو الموبايل بيصور معاك فيديوهات لحد 4K 60 فريم في الثانيه، مفيش فيه اي تضحيه. وفي عندك هنا مود جديد اسمه ستي
ستيج مود. ستيج مود ده عشان انت لو في حفله او حاجه بيستخدم قدراته الخارقه كتيلي فوتو، يعني كاميرا بتقدر تعمل زوم حلو في ان هو يطلع لك احسن صوره حتى لو انت واقف بقى في الفان مش عارف ايه كده البعيد قوي ده، فاهم؟ يعني انت حاجز تذكره ريجولر واقف اخر واحد في الدنيا، تقدر عادي جدا تطلع صوره حلوه جدا لفنانك او المغني اللي انت تتفرج عليه. والكاميرا السيلفي هنا حكايه، انا مش عارف ازاي الصور دي تطلع من كاميرا سيلفي بتاعت موبايل عادي مش فلاج شيب، بجد هي احسن من الايفون بكتير. لو بنتكلم على الصوره السيلفي كده يا باشا انت وشك طالع نظيف، سكين تونز حلوه قوي ومظبوطه حتى لو في ظروف اضاءه رخمه، لو وراك اضاءه قويه حتى الصوره مش هتطلع ضربه ولا حاجه، بيقدر يكنترول اضاءه حلوه قوي. وتفاصيل بقى في الصوره مش ممسوحه مش سموز كده مش رخمه، لا انت كانك بتصور بموبايل فلاج شيب حرفيا، ويمكن احسن من الفلاج شيبس كمان والله. كل ده بفضل كاميرا 50 ميجا بكسل سيلفي اف 2.0 فتحت العدسه بتاعتها. لما تتصور سيلفي في مكان مظلم هتلاقي ان الموبايل فيه 2 فلاش سيلفي امامي، مش محتاج انك تجيب اي جهاز او اختراع تركبه للموبايل عشان تتصور سيلفي بالليل. وصدقني بتفرق جدا لما المكان يبقى مظلم قوي، بتلاقي السيلفي منور معاك. وممتازه برده بتصور فيديوهات معاك 4K 60 فريم في الثانيه من غير اي تضحيه، تنفع جدا للفلوجينج وصناعه المحتوى، هتعجبك. بالنسبه للاورا لايت الموجود هنا ده او اللي هو الفلاش بتاع الموبايل، فمن ابلكيشن الكاميرا تقدر تشغله من هنا كده وتتحكم في درجه لونه. بص كده هو دلوقتي منور ابيض، انا ممكن اتحكم في درجه لونه اخليه احمر او برتقاني كده واخليه ابيض تاني، بقعد العب في الدرجات في سلايدر كده، سلايدر لذيذ جدا يطلع معاك درجه اضاءه معينه، وممكن تقلل الاضاءه بتاعته او تقويها، دي اقوى حاجه دلوقتي. تلاقيه حتى ضارب قوي على فكره، عامل ضوء قوي، خلي بالك هو قوي جدا، بص عامل ازاي، مفيد جدا جدا بالذات في ظروف الاضاءه اللي منيله في 60 نيله دي، فاهم؟ لو بتصور في اضاءه فعلا كحل البتاع ده هينور كويس جدا معاك وهينفعك قوي في التصوير. وما تبصلوش بعينك دايركت لانه صدقني هيوجع لك عينك. انا بحب الاورا لايت جدا وشايف ان فيفو مبدعين في الفكره دي، هم الموبايل الوحيد اللي بيقدمها، انت فاهم؟ كفكره فلاش تقدر تتحكم في درجات الحراره بتاعته حرفيا، درجه اللون نفسها. طبعا عايز اقول لك انه عيب جدا تبقى تتفرج على الفيديو لحد دلوقتي ومستمتع بيه ومش عامل لايك للفيديو، خليك شخص كويس اعمل لايك للفيديو لو سمحت، دي حاجه هتبسطني جدا. وقول لي تحت في الكومنتات انك عملت لايك، اعمل لك لاف دلوقتي حالا وريبلاي على الكومنت بتاعي، بجد شكرا بقدرك جدا، انت راجل قدرتني وعملت لايك، يعني مجهود يا ريس، اعمل لايك للفيديو ببلاش على فكره، اللايك ده عادي يعني، كمل الفيديو عادي. الموبايل متوفر بلونين، اللون الاصفر اللي معانا النهارده وفي لون تاني اسود، واللونين اشيك من بعض الصراحه، ولكن انا كحكيم انت عارفني دايما بفضل الالوان المترقعه، ده الهيرو كلر بتاعهم، فيعني اظن هيعجبك قوي لما تجيبه على الحقيقه، بالذات بقى مع الجراب. بص يا باشا ركب بقى جرابك كده، والله يعني حاجه سوليد كده في ايدك، ممتاز، انا عاجبني قوي مسكته بصراحه في الايد، مريح جدا فوق ما تتخيل، وصدقني مش هتحس بالحوار ده الا لما تجرب موبايل كبير وموبايل زي ده بالحجم ده 6.3 انش. يجي بقى الاهم سؤال بيتسال لي في كل فيديو، سعر كام بقى يا باشا؟ بص يا سيدي انا هجاوبك عليه عشان اريحك. سعر الفيفو اكس 200 اف اي، واللي هو الاول مره النسخه دي تنزل عندنا في الوطن العربي، هيكون سعرها بالظبط 2599 درهم، يعني حوالي 700 دولار، وده للنسخه ال 12 512 جيجا، والمفروض ان دي النسخه الوحيده اللي هتبقى نازله في الوطن العربي عندنا، فانت عندك نسخه نص تيرا حرفيا عامله لها 700 دولار. سعر الموبايل ده كويس ولا لا؟ انا شايفه ممتاز، لان ده السعر الرسمي، وخلي بالك من الحته دي، السعر الرسمي ده معناه ان الموبايل هيتباع بسعر ارخص كمان شويه في السوق، كمان مثلا اسبوعين 3 4 شهر 2 هتلاقي الموبايل ده سعره اقل من كده بشويه حلوين كمان، فهيبقى منافس جدا الصراحه، فلاج شيب كيلر ابن لذينه، معاك معالج السنه اللي فاتت كفلاج شيبس، معاك كاميرات ليفل الفلاج شيب حرفيا، بالذات السيلفي احسن كمان من الفلاج شيبس، وديزاين ممتاز، شكل روش، الوان جديده، خامات حتى نظيفه جدا في الموبايل هنا، ايرو سبيس جريد الومنيوم والكلام ده، مع حتى شاشه هي الاحسن كبيك برايتنس مثلا، ونفس الوان الشاشه بتاعت الفلاج شيبس، نفس الريفريش ريت، كل حاجه هنا عالميه، الكاميرات ممتازه. انا شايف اوفرول كده الموبايل ده صفقه لمين؟ صفقه لواحد راح يشتري فلاج شيب وعايز يوفر من الاخر، يعني انت لو كنت ناوي تدفع 1000 دولار في موبايل، لا فكك بقى من ده وادفع 700 دولار او 600 كمان، لانه هيقل اكيد الفتره الجايه، وتروح تجيب لك موبايل تقريبا بنفس المواصفات الفلاج شيبس عادي وبسعر اقل ومعاه محتويات العلبه، فباكج بصراحه جامده جدا من فيفو يعني. وعاجبني ان هم نزلوا نسخه الاف اي دي، يعني على طول كان بيبقى دايما فيفو اي اكس 200 برو او الاكس 200 الترا، دلوقتي انت عندك الفان اديشن، دي نسخه جديده بسعر اقل، بصراحه شايفها حاجه حلوه للناس اللي عايزه موبايل نظيف قوي يدفع فيه فلوس، يعني في نفس الوقت مش عايز يروح يجيب فلاج شيب يعني ب 1000 دولار، فاهم؟ بس هو ده حرفيا الفكره بتاعت الموبايل، وشايف ان هو موجه للفئه دي جدا، ده مش موبايل فئه متوسطه، ما تتوقعش ان هو لازم يتحط في 400 دولار او 300 دولار او الفئات دي، لا خالص، هو فئه فلاج شيبس بس، يعني منزلين سعره جامد يعني. دي كانت كل حاجه عن الفيفو اكس 200 اف اي الجديد، دي من اوائل الفيديوهات في الوطن العربي على فكره الموبايل ده، ولازم تقدر المجهود ده بانك تعمل لايك للفيديو، طبعا دي حاجه تبسطني جدا. ولو عندك اي سؤال عن الموبايل اكتبوا تحت في الكومنتس دلوقتي حالا، انا بقرا كل الكومنتس كده وبرد عليها. بس يا جماعه بسرعه معاكم، سيبوا لايك كبير، ولكن اخر فيديو جديد.